النهارده هوديكم مكان بيقولوا ان المكان ده هو بوابة عالم الجن والشياطين، والمكان ده عبارة عن قلعة، والقلعة دي اسمها قلعة اوسكا. فتعالوا نشوف مين هي قلعة اوسكا. لو انت اول مرة تشوفني انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا اول باول. القلعة اللي هنتكلم عنها النهارده اسمها قلعة اوسكا، وهي موجودة في اوروبا وتحديدا في بلجيك، واتبنت في القرن 13، واتبنت ما بين سنة 1354 وسنة 1278، واتبنت في عهد الملك اوسكار، والملك ده ملك بوهيمي، والملك ده حكم المنطقة من سنة 1230 لسنة 1278. ولما بنى القلعة قال إن الغرض منها إن هي تكون مركز إداري، يعني يدير من خلالها الملكيات التابعة للدولة. بس في حاجة لفتت نظر الناس، إن الملك أمر ببناء كنيسة جوه القلعة. يا ترى ليه عايز يبني كنيسة جوه القلعة؟ ما علينا. والكنيسة ديت مبنية فوق تل صخري في مكان بعيد وغريب جدا، وبتبعد حوالي ساعة عن العاصمة البلجيكية. والمنطقة اللي اتبنت فيها القلعة الناس فاكراها ان هي مسكونة، وبغض النظر عن الاساطير والكلام اللي اتقال عن المكان ده، المنطقة كلها مسكونة والناس كلها بتتكلم عنها. والمعروف ان القلعة دي اول ما اتبنت اتنقلت ملكيتها لاكتر من شخص. يعني مثلا في سنة 1897 اشترت القلعة اميرة اسيوية اسمها استيفانيا، وفي سنة 1897 اشتراها الملياردير المعروف جوزيف سامني. وبيقولوا خلال الحرب العالمية التانية واستخدموها الجنود الالمانيين وخلوها معسكر ليهم. وخلال عملية الترميم والتجديد في القلعة لقوا فيها مجموعة كبيرة من الهياكل العظمية، وكانت بتخص ضباط ميازيين كانوا في القلعة من فترة. يعني غالبا من الكلام ده ان القلعة كانت غالبا غير مستقرة، كل يومين فيها حد، كل يومين مسكونة، يعني من الاخر غير طبيعية. وغالبا انتوا لو شفتوا شكل القلعة من بره اصلا هتلاحظوا فعلا ان القلعة غير طبيعية. سيبكم من مكان وجودها الغريب، هي كقلعة بنيانها غير عادي خالص. ولو انتوا دققتوا النظر فيها هتلاحظوا فيها حاجات غريبة. اول حاجة هتلاحظوها ان الشبابيك بتاع القلعة غير عادية، او بمعنى ادق شبابيكها غير حقيقية او مزيفة. وهتلاحظوا كمان ان الشبابيك بتاع القلعة هي واجهات للديكور بس، مع الواح زجاجية موجودة وراها، يعني كل الشبابيك اللي في القلعة مزيفة. تاني حاجة وهي ان القلعة ما فيهاش اي مصدر للمية خالص، وكمان ما فيهاش اي مصدر للصرف الصحي. يعني تخيل كده ان القلعة ما فيهاش مية تخش لها او حتى مية تطلع منها. وبالنسبة ان القلعة ما فيهاش مطبخ فده هيكون موضوع غريب، لان فعلا في الحقيقه ان القلعه ما فيهاش مطبخ. ولما نيجي نبحث عن تاريخ القلعه وماضيها هنلاقي ان هي كانت فاضيه طول الوقت، يعني ما كانش في اي حد بيقعد في المكان ده بشكل ثابت. يعني من ساعه ما القلعه دي اتبنت لا اما تكون فاضيه لا اما حد يشتريها ويقعد فيها شويه ويسيبها. حاجه غريبه. الحاجه الرابعه وهو موقع القلعه. في ناس قالت ان موقع القلعه غريب جدا، ان هي موجوده في منطقه نائيه وبعيده وحواليها غابات ومليانه مستنقعات وغابات، والمنطقه ديت ملهاش اي قيمه استراتيجيه خالص ولا حتى قريبه من اي منطقه تجاريه. وفي حاجه هتحيرك، ايه السبب الرئيسي لبناء القلعه؟ طب اذا كانت بدون فايده ومفيش اي حد ساكن فيها ولا ميه ولا مطبخ، ايه الفايده منها اصلا؟ وواضح من خلال الكلام اللي انا قلته لكم ان القلعه اصلا ما اتبنتش للحمايه او عشان يسكنوا فيها او حتى كمركز تجاري زي ما قالوا في الاول. وفي حاجه هقولكوا عليها بس فكروا معايا شويه، وكانت موجودة على الجدران اللي جوه الكنيسة اللي جوه القلعة. وعلى حسب كلام الخبراء قالوا ان اللوحات دي من اقدم اللوحات اللي موجودة في اوروبا. والغريب ان في لوحة من اللوحات بتجسد الملاك ميكائيل، الملاك المعروف في الثقافة المسيحية ان هو اللي حارب الشيطان لما تكبر على رب العالمين. والصورة مرسوم فيها ان الملاك ميكائيل قاعد بيحارب تنين، والتنين ده كان واحد من اكبر رموز الشيطان. يعني اول ما دخلوا القلعة لقوا صورة ملاك قاعد بيحارب شيطان. اتوقع انا وضحت لكم شوية ليه الكنيسة ديت اتبنت جوه القلعة، وان اللوحة اللي لقوها في المكان ده بتعزز مصداقية الاساطير والكلام اللي قالوه عن القلعة. والاهم من بين الاساطير كلها اللي اتقالت عن القلعة ان هي اتبنت على نوع معين من الابواب العابرة للابعاد، هو مكان غامض وخفي، او ان الكنيسه المبنيه جوه القلعه اتحطت في حفره كبيره بيقولوا ان هي مدخل للعالم السفلي، والعالم ده كله شياطين وجن. والغرض من بنايه القلعه ان هم يحطوا الكنيسه فوق الحفره، ان هم يخلوا الشياطين جوه الحفره للابد. وعلى فكره الاساطير اللي اتقالت عن المكان ده مش في الوقت ده بس، لحد دلوقتي لسه بيتكلموا بيقولوا ان في حاجات غريبه بتخش وتطلع من القلعه. وكل السكان المحليين بيقولوا ان موقع بناء القلعه كان عباره عن حفره غامضه بتوصل لمكان تحت الارض، وبيقولوا ان ده موطن الشياطين. وبيقولوا ان من زمان كان بيطلع من الحفره ديت مخلوقات غريبه، وكانوا مخوفين السكان المحليين والقرى اللي حوالينها. ده حتى كمان ان الشياطين كانت بتطلع وتهاجم الناس بالليل والنهار. وبيقولوا ان احد المخلوقات الغريبه اللي كانت بتطلع من الحفره مخلوق هجين، يعني ما بين الانسان والحيوان. يعني تخيلوا مخلوق نص حيوان ونص انسان، ومخلوقات تانية لونها اسود وعندها اجنحه.
والمخلوقات اللي بتطير بتطلع تطير حوالين المكان وتروح تهاجم الناس اللي هم عايشين في القرى وتاخدهم وترموهم في الحفرة. وفي قصة الكل بيقولها والكل متفق عليها، والقصة بتقول لما بدأوا يبنوا في القلعة جمعوا كل السجناء اللي كانوا موجودين في الوقت ده واللي كان محكوم عليهم بالإعدام، قالوا لهم ان اللي هيخش جوه الحفره ويقول لنا ايه اللي حصل جوه هنديله اعفاء من الاعدام. فكان في شاب صغير من اللي كان محكوم عليهم بالاعدام وافق ان هو ينزل في الحفره مقابل ان هو ياخد اعفاء من الاعدام. وبيقول لك ان الحفره من كتر ما هي عميقه لو انت نزلت فيها ما انتش هتلاقي ليها اي نهايه خالص. فربطوا الشاب ده بحبل ونزلوه جوه الحفره لحد ما الشاب ده اختفى خالص. وبعد شويه سمعوا صراخ جوه الحفره وكان بيقول لهم طلعوني، وكان الشاب ده بيصرخ بطريقه هستيريه، فسحبوه بسرعه وطلعوه من الحفره. لكن المفاجاه كانت هنا، ان الشاب ده لما نزل الحفرة كان لسه صغير وشاب، ولكن اول ما طلعوه لقوه كبير في السن. بيقولوا ان شعره كله بقى ابيض ووشه بقى كله تجاعيد، وكان بيتكلم ويصرخ بطريقة هستيرية ومحدش فهم منه اي حاجة خالص. وبعد ما ودوه المستشفى وبعد يومين مات لاسباب غير معروفة. ولحد النهاردة وبعد مرور 700 سنة على بناية القلعة ان في بعض التقارير بتقول ان في بعض الناس بتسمع صوت خبط لحد دلوقتي، وكأن في حد تحت الكنيسة قاعد بيخبط عشان يطلع. والناس فاكرة ان الشياطين المحبوسة تحت الارض قاعدة بتحاول تطلع من الحفرة ديت. وفي عدد من السياح والزوار اللي بيروحوا المكان ده قالوا ان هم شافوا كائنات غريبة بتمشي في القاعات بتاع القلعة، وكلهم اتفقوا وقالوا ان قلعة اوسكا ديت مكان مسكون، وهي من اكثر الاماكن اللي موجود فيها ظواهر الجن والاشباح. وكمان كانوا بيقولوا ان هم كانوا بيسمعوا صوت صراخ جاي من القلعة. لو الفيديو عجبك بدعوك ان انت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا اول باول.